أول فيديو من سلسلة فيديوهات 5 دقايق اكسل أو 5 minutes اكسل، والسلسلة دي هنتكلم فيها عن تيبس أو تريكس خاصة بالاكسل في مدة الفيديو ما تعديش ال5 دقايق. هنحاول نشرح فيها حاجات بسيطة وحاجات تريكات بسيطة في الاكسل، بس المدة ما تعديش ال5 دقايق. والنهاردة هنتكلم في أول فيديو عن ازاي تقدر تعمل كوبي وبيست من جدول معمول له فلتر لسيلز موجودة عندك جنب الجدول ده. طبعا كلنا عارفين ان اي فلتر هيكون موجود في الاكسل بيكون صعب ان انت تاخد الداتا بتاعتك كوبي. لو انت عايز نفس الداتا تتاخد كوبي تتحط في مكان تاني في نفس الجزئية اللي معمول عليها فلتر، لانك ببساطة لو جيت علمت على نفس الجزء ده ودوست كنترول في او عملت بيست هيظهر لك الايرور مسج دي ان this action won't work on multiple selection، يعني ان الاكشن اللي انت عايز تاخده مش هينفع يتعمل على المالتيبل سelection او على اكتر من خلية موجودة عندك. انا عماد الجوهري وانت بتتفرج دلوقتي على اكسل اونلاين. خليني في البداية أقولك لو أنت أول مرة بتتفرج علينا ما تنساش تعمل سبسكرايب أو اشتراك في القناة لو عايز كل الفيديوهات الجديدة توصلك، ولو عايز تدعمنا ما تنساش تعمل لايك للفيديو اللي بتتفرج عليه دلوقتي. خلينا نرجع للفيديو بتاعنا على طول ونبص على الجدول بتاعنا. لو احنا عندنا في أكتر من سيجمنت، عندنا 2 سيجمنتس كونسيومر وكوربريت، لو عايزين ناخد حاجة منهم كوبي في أثناء وجود الفلتر، لو احنا عاملين فلتر على الكوربريت وعايزين ناخده كوبي نحطه في مكان جنب الجدول بتاعنا، لو احنا جينا في اي مكان او في اي خلية ودوسنا كنترول في هيبتدي يحط الخلايا اللي احنا خدناها كوبي تحت بعضها، وده مش اللي احنا عايزينه. احنا عايزين كل واحدة تكون قدامها الكلمة بتاعتها او الجدول بتاعها. نرجع تاني، لو عملنا كنترول زد او عملنا اندو، تمام. اول حاجة لازم تكون عارفها علشان تقدر تعمل ده ان في طريقتين بساط جدا علشان يساعدوك في الحتة دي. اول طريقة منهم ان انت تيجي جنب اول خلية عايز تاخدها كوبي عندك وتبتدي ان انت تستخدم equal وتختار الخلية اللي انت عايز تنسخها عندك، وتبتدي بعد كده ان انت تدراج الخلية بتاعتك لحد اخر جزء انت عايز توصله وخلاص. لو شلت الفلتر بتاعك هتلاقي ان كل واحدة خلاص موجودة قدام الجزئية بتاعتها، مفيش اي مشاكل خالص. تاني حاجة ده اختصار هنقدر نستخدمه، هو اختصار كنترول انتر. لو احنا جينا برضو عند اول خلية وقلنا equal الخلية اللي احنا عايزين ننسخها وحددنا الرينج بتاعنا كله، وهندوس من الكيبورد على كنترول انتر بعد ما نسلكت الخلية الأولى أو المعادلة الأولى بتاعتنا. يعني هنسلكت أو هنخلي البوينتر بتاعنا أكتف على الخلية الأولى وهندوس كنترول انتر. بمجرد ما هندوس كنترول انتر كل الخلايا اللي معمول عليها سيلكشن هتبتدي ان هي تتحرك معانا. حتى لو انت مش عايز كل الخلايا دي، لو انت عايز جزء بس معين منها، لو قلنا دي ايكوال الخلية دي وحددنا مجموعة بس من الخلايا هي اللي احنا عايزينها وهندوس على كنترول انتر، هنلاقي ان الخلايا بس اللي احنا حددناها هي اللي اتعمل ليها نسخ. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. ما تنسوش تعملوا لايك وشير ليه، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة علشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. اشوفكم في فيديو جديد قريب ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.